صح. هذه شحال لهنايا؟ هذه اللي هنا راك تشوف فيها 600,000، صح. وهذه اللي هنا شحال عندنا؟ عندنا 3 ملايين. يعطيك الصحة. هذه واش تقدر دير بهم 3 ملايين؟ واش تقدر دير بها؟ و 600,000 واش تقدر دير بها؟ تبع معايا la vidéo راح نفهمك. هذه هي 600,000، راح تشري بها زوج دورات من موقع Udemy عالمي، موقع Udemy عالمي. هذه برك 600,000 راح تشري لك زوج دورات، دورة تاع فوركس، دورة تاع عملات مشفرة، اللي تحب. المهم شري دورة هك، دورة هك. مثلا تشري دوره تاع عملات رقمية وتشري دوره تاع التصميم، صح. هذا هي واش هذه كي تدخل لهنايا ال Udemy، تكري un compte لهنا، donc راح يعطيوك لهنا مده تاع 5 سوايع، يعطيوك course، تشري course، تقدر تشري course de 14 دولار، صح. ها 14 كورسز، يعني تقدر تشري كورسز ب 14 دولار، صح. ها l'équipe، خير برك، خير، ما تحوش تفهم، خير خير، 14 دولار برك، هذا ما كان. donc نجيو لهنايا ونكتبوا مثلا ها هي تصميم، زعما تخرج تحوس على التصميم، يا حسرة، اروح تصميم الشعار، اروح تصميم مواقع كاع، تصميم المواقع لهنا باش تولي تنكري un site من المواقع، يعني من الصفر الاحتراف. انه هذه كان يعني شوف كاين واحد يعني شوف ها هي 14 دولار، 14، هذا 366 واحد شاروا الدورة شاملة المطور من المستوى المبتدئ إلى المتقدم. شحال؟ 14 دولار تشري course هكا وتزيد course لهنا. وهذه يا 3 ملايين واش تقدر دير بها؟ صح، روحوا 3 ملايين، 3 ملايين هذه يا واحد تزيري بالك شرا دوره منا ولا يروح يعلمك كيفاش تفتح في سمانه، راك فاهمني؟ يروح يعلمك، يقول لك خويا العزيز اروح تتعلم عندي دوره في سمانه تتعلم، اعطيني 3 ملايين تتعلم في سمانه خرج لك الموقع. parce que شفتهم بزاف يخدموا على ال social media هادو بزاف، يعلمك يقول لك روح نعلمك Photoshop، روح نعلمك Illustrator، في سمانه برك تحترف وتولي تخدم عند روحك. شحال؟ ب 3 ملايين. What the fuck، علاش راكم تكذبوا على الناس وراكم تقولوا لهم ارواحوا نقروكم 3 ملايين سمانه سمانه؟ انا ما قنعتنيش تاع نعطيك هادو الدراهم تعلمني في سمانه. خويا العزيز، من الاخر 600,000 كري un compte، 600,000 اشري زوج دورات منا Udemy عالمي، اشري وترشق على روحك. وهذه 3 ملايين باش دير بها؟ روح طور بها ال PC تاعك، روح شري بها تليفون شباب تخدم به، روح شري مانيش عارف انا PC شباب تاع 3 ملايين، 8 ملايين ونص occasion، تبدا تخدم به، تبدا تكري به هادو الصوالح، راك فاهمني؟ Donc هذه مش تروح تعطيها عند الواحد بالك يعلمك في سمانه. عباك ان هذه نعطيها السيد في سمانه ما تقعش. ما imaginez نقولوا سيد يجيو لي 20 عبد ولا يدخل ما what 60 ما خلونا عاقلين l'équipe، والله غير خلونا عاقلين وما تكذبوش على الناس، والله غير vraiment ما تكذبوش على الناس. ماذا بك نتايا كي تبيع له حاجة تفيدو بحاله على الاقل 200 300 الف. السلام عليكم، هذه هي.